الساعة 6 طيور الصباح. فدا وطلال، صباح الخير. ألو. صباح الخير. صباح الخير. أهلا وسهلا. صباح الورد. مين معاي؟ صبا. صبا، هلا وسهلا. أهلا. إيش عندنا يا ماما اليوم؟ كيف يومك؟ كيف نومك؟ صبا كان؟ بصراحة أنا نومي معتدل، ما غيرته. أي يعني باقي دائما أنام الساعة 8 وأصحى الساعة 6. حلو، نامين الساعة 8 وتصحين الساعة 6 حتى في أيام الإجازة، صح؟ أيوة. أها. طيب حلو إنك أنت تنامين الساعة 6. أنا متعودة. إيه؟ لا، لأن إذا قمت بدري إيه؟ ما يروح علي اليوم واستفيد من اليوم، وإذا نمت بدري راح أخلي جسمي يرتاح. صحيح. يا سلام عليكي. والإجازة كيف كانت؟ كانت كويسة؟ أيوة الحمد لله. إيش سويتي فيها؟ حلوة يعني. وين قضيتيها؟ إيش سويتي فيها؟ رحنا البحرين وجينا وسوينا. إيش عملتي في البحرين؟ حلو البحرين صح؟ ما سافرنا نحن، بس رحتوا البحرين؟ يوم الاثنين. إيه يعني رحتوا البحرين، قعدتوا يومين. أيوة. 3 في البحرين. أيوة. إيه حلو، يعني سافرتوا يعني. أوكي، حلو البحرين، تحبينها؟ أيوة أنا أحبها كمان. طيب حلو إنه يومنا كذا. وأمس رحتي المدرسة صح؟ إيه. حلو إنه يومنا نشيط صح، وإنه إحنا صاحيين كذا كويسين تمام صح؟ سلام. أنا مرة سعيدة صراحة إنه بنظامك هذا الجميل صبا. قبل نوف لبيه. أنا عندي يعني شيء موضوع. أي. وأتمنى إنك تشاركيني معي نضيفه إلى برامج البرنامج. أبشري. إيش الموضوع؟ إننا كل يوم أي. نتعرف على الجنسية، لأن في جنسية وظيفة، لأن في بعض الأطفال ما يفرق بين شرطي المرور والشرطي. يعني كل يوم ناخذ وظيفة ونشوف المهام حقتها. أيوة. طيب حلو، إيش رأيك أنت تتبنين هذا الموضوع؟ وكل يوم إحنا الحين ناخذ الرقم، وكل يوم إحنا نستناكي في وقت معين تكلمينا من البيت أو تكلمينا من السيارة اللي يناسبك، وتعطينا هذا الموضوع، تقولي لنا وظيفة أو مهام رجل الإطفاء، رجل المرور، حارس المدرسة، سكيورتي المول مثلا. إيش رأيك؟ أوكي أنا موافقة ومستعدة. يا سلام، يا عيني، يا حظي. شكرا. نشتغل مع بابا ونكلمكم. خلاص حلو. أخلي إبراهيم إن شاء الله الحين يخلي الرقم عنده عشان إحنا كمان ننتظر إيش تقولي لنا عن هذا الموضوع. قبل نوف. لبي حبيبتي. قبل نوف. سمي. عندي مشاركة. سمي حبيبتي، أسمعك، تفضلي. أعطيني صدى. أعطيك صدى، يلا. أعطيني كت. بسم الله الرحمن الرحيم. كلمة شكر لرجال الأمن السعودي باسمي ونيابة عن جميع أطفال المملكة العربية السعودية، أتقدم بكلمة الشكر هذه والتي أوجهها لرجال الأمن، أولئك الأبطال الساهرين على أمن الناس في بلاد الحرمين الشريفين، أولئك الشجعان الذين يواجهون المصاعب رغم ما في عملهم من الأخطار والتضحيات بالأرواح. حق لهم علينا أن ندعو لهم بالنصر والتأييد
ونحن معهم في السر والعلن، وندعو لهم بالليل والنهار، نيابة عن جميع أطفال المملكة العربية السعودية. ابنتكم حسين القحطاني. جميلة حبيبتي، جميلة، الله يعطيك العافية، مرة رائعة، مرة رائعة. شكرا يا حبيبتي، شكرا صيبة على أنه أنت ممكن تكونين معاي دايما وفعلا تعطيني الفكرة اللي أنت قلتيها. وهذا المجال مفتوح ترى لك ولكل البنات الحلوين والأولاد الحلوين على أنهم يفكرون ويخططون ويعدون اللي عندهم وإحنا نطلع لهم. مرة فخورة فيكم أنا. شكرا يا حبيبتي. طلال موجود؟ أنا شاكرة لك أنك تعطيت الفرصة. اي صوتك ماما صوتك تغير، اختفى. ايش قلتي؟ شكرا عشان تعطيتيني الفرصة هذه حبيبتي. انتي شكرا لك انتي عشان انتي شاركتيني وحتساعديني في الاعداد، حتعدين معي فقرة جميلة ترى، يعني انتي قاعدة تاخذين جزء من البرنامج وتساعديني فيه. تسلمي. يلا طيب حبيبتي. طلال موجود اخوك؟ ايوه. طيب اكلم. انا احبك صبا. انا احبك. يلا حبيبتي مع السلامة. مع السلامة. السلام عليكم. عليكم السلام، صباح الخير. صباح النور. كيف حالك طلال؟ طيب. طلال انت صف اول صح؟ ايش؟ انت اي صف؟ إيه؟ اول صح؟ ايه. طيب تقرأ قرآن. تبغى تقرأ قرآن؟ ايه. طيب حبيبي يلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل عليهم الروح. أحسنت بطل يا طلال. شكرا يا حبيبي. طلال أنا أحبك عشان أخليك تكملون كذا سواليف بالسيارة. يلا حبيبي مع السلامة. ملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل سلام هي حتى مطلع الفجر. أحسنت. طيب يلا حبيبي أنا أحبك طلال. طيور الصباح. كيان صباح الخير. النور. صباح الورد. كيف حالك يا ماما؟ الحمد لله. ماما ترفعين صوتك شوي. إيه؟ صوتك بعيد حبيبتي. كيان. ها؟ اي ماما كذا تمام. كيف حالك؟ الحمد لله. اي صف ماما؟ بأي سنة؟ 6. لا عمرك 6 يعني ولا تدرسين بأي صف؟ جريد 1. حلو. طيب حبيبتي اليوم مستعدة للمدرسة؟ نمتي أمس كويس؟ إيه. متى نمتي؟ الساعة كم؟ 10. لا 10 متأخر، كان مفروض نمتي قبل عشان يمديك تشبعين النوم حبيبتي، ما ينفع 10. طيب يا ماما إيش عندنا اليوم؟ تحبين تسمعينا شيء؟ يلا نسمع سوا. إيش حابة؟ أنشودة. يلا ماما أسمعك. I put a monkey chopping on it that when the lost it that was had. Mother, doctor said, no more monkey chopping on it that. Or a monkey chopping on it that when the lost it that was had. Mother, doctor said, no more monkey chopping on it that.
Feeling a monkey, choppy one in bed. When the laughing past his head. Mother, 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 doctor said. No more monkey, choppy one in bed. Junior monkey, choppy one in bed. When the laughing past his head. Mother, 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 doctor said. No more monkey, choppy one in bed. One more monkey, choppy one in bed. When the laughing past his head. Mother, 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 doctor said. No more monkey, choppy one in bed. جميلة حبيبتي، حلوة. مين حفظك إياها، المعلمة ولا أنت حفظتيها بالبيت ولا من اليوتيوب ولا وشو؟ باليوتيوب. من اليوتيوب، أحسنتي، بطلة حبيبتي. طيب يا ماما، أنا مرة أحبك. وانا كيان إحنا صرنا أصدقاء صح؟ بس لازم نتفق على حاجة عشان حلقتنا اليوم عن النوم بدري، موضوع الأطفال. لازم ننام بدري أكثر من كذا صح؟ عشان أنت تصحين الساعة كم ماما؟ تصحين الساعة كم؟ ألو. إيه، تصحين الساعة كم ماما؟ فكري. الساعة 6. صحيتي اليوم الساعة 6؟ حلو، بس برضو ما يمديكي، لازم تاخذين كفاية نوم أكثر من كذا. عشان الناس اللي بسنك لازم تنام حوالي 8 ساعات 9 ساعات. فلما تنامين من 10 ل6 هذه 8، باقي لك ساعة، يعني نامي من 9 ولا من 8:30. هذا أوكي حبيبتي، تمام. أنا أحبك. وين؟ يلا يا ماما، مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. لينا. ها. صباح الخير. صباح النور. كيف حالك؟ طيبة. أي صف يا ماما؟ مبكرا. في المدرسة. حلو. إيه؟ وين في المدرسة بالضبط؟ في الروضة؟ ولا في التمهيدي؟ KG2. KG2، يا سلام، يعني أنت كبرتي صرتي بدل KG1 KG2. إيه؟ يا سلام، بطلة بنتي. كيف المدرسة، حلوة؟ إيه؟ أها، إيش فيها المدرسة؟ هي ألعاب. تحبينها؟ تحبين معلمتك؟ إيه؟ إيش اسمها؟ مس إيش؟ حنان. مس حنان. أها، إذا دخلت مس حنان الصباح إيش تقولون لها؟ ها؟ Good morning. إيه؟ إيش، يلا قولي لي إيش تقولين لها؟ Good morning مس حنان، صح؟ Good mom. Good mom. طيب، وإن شاء الله أنا good mom. طيب حبيبتي، إيش عندك؟ تبغين تسمعيني أنشودة؟ قرآن. تبغين تسمعيني قرآن؟ طيب حلو، يلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فأثرن به جمعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان بربه لكنود إنه لحب الخير لشديد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أحسنتي. أفلا يعلم، ولا خلاص إلى هنا حافظين إحنا بس؟ خلاص تكملين؟ إيه؟ طيب يلا. أفلا يعلم إذا حصر ما بالقبور. ما في الصدور حبيبتي. ما بالقبور وحصر ما بالصدور. الذي لخبط. أيوة. إن ربهم بهم يومئذ إنهم يومئذ
لخبير نعم. طيب لا كذا ماما احنا لخبطنا مرة الصورة حبيبتي. لازم نحفظها كويس. ايش رايك انا كمان حروح اراجعها بعد بالبيت بعد ما اخلص البرنامج، وانتي كمان بعد ما ترجعين من المدرسة ترجعين تحفظين العاديات كويس، وانا كمان ارجع احفظ صورة العاديات كويس، ونسمعها بكرة سوا انا وانتي. ايش رايك ماما؟ طيب خلاص. طب لينا احنا صرنا اصدقاء. إيه صرنا أصدقاء بكرة إن شاء الله. بكرة إذا جيتي أنا أحبك. وأنا أحبك يا حظي عشانك أنتي تحبيني. طيب إذا جينا من المدرسة، إذا جيتي إن شاء الله من المدرسة قولي لماما تدخل على تويتر وتشوف الحلقة عشان تسمعك صوتك. طيب يا ماما أنا مرة أحبك. مع السلامة. مع السلامة. قلبس. طيور الصباح